دابا الاخوان البحوره في اكادير واعرين زوينين. انت شربتي الماء انا مالي، علاش غادي توسخها؟ جاي من طنجه، جاي من سلا، جاي من الرباط، جاي من كازا، جايب معاك قرعه الماء كتشربها، انا مالي. شربتيها ديما معاك، راه مابقاش داكشي ديال التوعيه حكا عافاكم ما تلوحوا الزبل، ودي معاك زبلك، هز معاك زبلك من الاخر اصاحبي، ما تبقاوش توسخوا لنا البحور. وبنادم تيضرب 600 700 كيلومتر باش يجي لهنا يعوم مع راسو يرتاح، في الاخر تيلقى هذا الشيء. انت كليتي بيمو، كليتي دانو، جايب معاك صلت الصباغه صاحبي للبحر، انت واش مريض ولا ما؟ اخوان هذا التليفون ماشي ديالي، كندير فيه ستوريات، غنعاودو لكم بحال المنامه. يا اخي كنا كنعوم وسط البحر مع هاد الزوج، خرجنا من الباطو عرفتي واش باقي ليه التليفون من يدي وطاح. خلينا صداق في اكادير. مليون ونص طاح البيتكوين، طاح التليفون. ولكن شوف ان شاء الله دابا غنمشيو غنجيبو تليفون اخر. دعاوني كاين الفلوس اخويا، كاين الفلوس. حول ولا قوه الا بالله، غنترزاو. دعافي امودو بحال تطلع له البوسطو في تايلاند، كنسى الصاك في المطار. شكون دعافي واش كتحب صافي التليفون دعاوني مالو تاخذوه نتوما وسيبني لك هذيك السطيحه ويا التليفون ليس غنغرق مهاوس. الاخوان التليفون دعاوني تاخذ الطونسيون. بد لي تليفوني دابا سدوش، شاد التليفون في السطوريات. شي واحد احساس يطيح لك تليفون، شي واحد احساس كيدير ما يمكن. دابا انا غنبدا حياتي من الاول من هنا ازيرو، من ايت من الاول غادي نبدا حياتي. تليفوني خاوي ما فيه والو. مرحبا لالا، مرحبا سيدي، مرحبا. هذا ما كيسكتش والله ما كيسكتش، واش انا نبقى نتسنى فيك؟ سعداتك بعدا انت كتهز لي دوني ديالك، انا مشى كلشي. هذا الدا ما كاينش كيفاش نرجعوا هذا الشيء، لا عندوش كيفاش. خلاصينا دا دير معنا شي ثمن مزيان. انا دابا كندير ستوريات بالتليفون، شي ثمن مزيان. ترزيت في الصداق مشالي مع طلبه جينا لنا اكادير كرمنا صاحبي، دير معنا شي ثمن مزيان. نقص لي النص، يلاه نقص لي النص. حنا نمشيو اكادير، حنا بايت ملول. خلص انت اللي ولكن الحمد لله دابا التليفون لقيت. واش التليفون جا ولا ما جا؟ دابا انا هز الهم صاحبي، داكشي اللي مشالي كي غادي ندير له الحوج، غيكون طالع على الاسرار ديالي كامله. السردين يطلع الثمن ديالو حتى شي عارف الاسرار العوني. وبحال داك طاح لك في الماء. لا هذا حسن، هذا ابيض، هذا الصداق الثاني عاود. قال لك وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير شيء. شكون المكاتب راه داك التليفون سير بعد من. واش عرفتوا شنو وقع الاخوان؟ لقاو التليفون. وما تقولش لي خدام، حلف بالله تا خدام. والله الا بقينا خدام. انا ملي تفيتو دابا قالها لي رشيد قودي في التليفون، والله ما تيخشى. الله يحفظك العزيز، كي داير بخير؟ على خير والله الا باقي شاعل بالله حتى 9 ديال الصباح. اخي زين هو اللي جبدو التليفون راه باقي خدام، باقي اماش خي امين شاعل، هو باقي شاعل. شفتيه وهذا تبارك ما جبنا حتى 11. واو ساعتين والله الا شاعل الاخوان. ها وباقي مسارجي. الله يحفظك، شكرا بزاف، الله يكبر بك. ساعتين نتوما كتقلبوا عليه. الله يحفظك، شكرا بزاف، الله يكبر بك. الله يحفظك. جوج ديال السبيطارات الاخوان هادو والله ما خلاوني نقص، بالله انا باغي نبان عامر. قال لك الناس يمشوا للبحر والغابه كيضروا اكثرهم غابه يدوا معاهم التربوكه. واش انت فين ما مشيتي كتعوم؟ البحر ما في بالك البحر ضلها ولا بعدا والله ما غيقص من الشط. يا ريح ارتاح صاحبي. ولا خاص يموت الدراري بزاف على الشمبرير. واش جبتينا انت الاكادير غرقنا؟ نقدروا نضحي براسي، نقدروا لا اله الا الله، والله الوطن المليك. سمع القران قراصينا، صورنا عليهم فيديو والله ما داوا فينا قراصينا. وابعد من الناس غرقنا. خليو داكنا نخليو ورنا، نخليو حاجه. حصاني كان دلال المنايا فخاض غبارها وشرى وباع، وسيفي كان في الهيجا طبيبا يداوي رأس من يشكو الصداع. أنا العبد الذي خبرت عنه